مساء الخير الحباب ديولي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صحيحه لاباس؟ نتمنىكم تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نحط لكم في هذا الفيديو الحاجيات تاع الكوزينة، كيفاش يتجددوا كيتصايبوا، تيولوا هاد الطبيقة هادي. هانتوما غتشوفوها كيفاش كتعدي طبيقه تاع الخبز خايبة وداك الشيء، وحيدت هذاك سميتو. دابا غنجددها لكم، غنردها لكم جديدة بحال يلاه تصيبات، بحال يلاه خديتها جديدة. وهانتوما تشوفوا، هانتوما غتشوفوا معايا كيفاش غادي نصايبها، غترجع جديدة. كناخذ هاد السلك هذا، تقطعات ليا من هنايا، تخسرات، وانا دابا غنخدم déjà. دابا سبقت درت الخيط، ولكن بغيت نوريكم منين تقطعات ليا باش غنصايبها بهاد الطريقة هادي. شوفوا معايا هذا الخيط la laine باش غنصايبها بهذا الخيط تاع la laine. سمحوا لي لحقاش التصوير كان تسحبي ليا الكاميرا مقاده ليا، لقيت الكاميرا عوجه ليا، سمحوا لي على هذاك سميتو. دابا نتوما غتشوفوا كيفاش درت ليها بهذه الطريقة اللي غنصايبها بها. هانتوما تشوفوا راه الخدمة ديالها سهلة بالنسبة للسيدات اللي في البيت ولا خارج البيت ولا الله يحسن العوان، كل واحد على قد المصروف ديالو. بعض الحويجات كتشوفوهم زوينين ورائعين في الزنقة، تتبغي تاخديهم تقدري ما توصليهم او ما توصليهمش. دابا بحال هاد الحاجيات اللي بحال هكا كيكونوا عندك، بحال هاد السلك تاخديه غير من عند ال droguerie، ديريه تشكلي فيه الشكل اللي بغيتي، الشكل اللي بغيتي تشكليه فيه وتخدميه ب la laine. هذا راه غير الخيط تاع la laine. و بالنسبة لكان عندك الثوب، لا كانت عندك اي حاجة، شي ثوب ديال بحال دابا دوك التوابات اللي تيكونوا بحال هكا، بعض المرات كيبقاو لينا التواب من الجلابه اولا من هذاك، يشطوا لينا شي جلال من يتفصل الجلابه عند الخياط ولا شحال، كيبقاو لك بعض المرات طريفات تاع الثوب، تقولي الخياط عطيهم ليا، وانتي اي حاجة غتشكليهم بها بغيتي دير بهم هذاك. كيف ما غلفت لكم دوك القنينات ديال الزجاج ديال الكوزينة، بحال دابا الحاجيات تاع الكوزينة حتى هما تيتخدموا زوين. حطيت لكم واحد القنينات واحد النهار، ولكن دابا مازال غنحط لكم حوايج اخرين باش غتشوفوهم ان شاء الله. هذا من الابداع ديالي ومن افكار ديالي اللي خليت لكم هاد الشكل. انا خدمتها غير بالسفيفه وبالخيط لالين. جيبي السلك من عند ال droguerie، اي طريقه اي شكل بغيتي تصايبيه ليه تصايبيه ليه، بغيتي ديري ليها بحال هكا ديريها ليها. انا درت ليها خدمة شمالية، لحقاش زوينة، كتجي زوينة، كتجي راقية عفوا. غير تكون عندك الافكار في الراس، وتكون عندك تعرفي شنو كديري. هاد الشمعة غير باش كتبتي بيه عادي، باش تزيري به هذاك باش يبقى مزير، راه واخا راه كيبقاو واحد المدة طويلة، وتقدري الا تلمعات لك ولا شي حاجة ولا توسخات تقدري تصبنيها توصليها. تعرفي اللوينات ليه شنو ديري فيهم. بالنسبة للوينات كيعطوا واحد الرونق، واحد الجمالية كيعطوها الحاجيات اللي مثلا تتخدم بحال هكا. انا دابا قربت نكملها، راه دغيا كتسربيها ما كتعطلش وكطلع زوينة. هانتوما كملوا معايا الفيديو وغادي تعرفوا، واخا تكوني ما تعرفي والو راها الا شتي الحاجة راه غتولي تعرفي تصيبيها. هذا من الافكار ديولي، ابداع ديالي، لحقاش كان لا شفت الحاجة هذاك كنعرف شنو هو غادي يتناسبها. بالنسبة لهاد الديكورات وهاد الشيء راه داكشي رفيع تبارك الله، تتكون خصها تكون عندك واحد الافكار نقية باش تفكري الحويجات اللي بحال دابا الحوايج اللي تيكونوا بحال دابا عندك شي حويجات ناقصين في الدار او عندك شي حاجة ناقصه في هذيك، تفكري ليها كيفاش تصايبيها. ان دابا هاد الوقت كلشي غلا، كلشي تزاد فيه، ان ما بقاش الوقت ديال شري وقيس. حنا كنا دابا كنشرو الحاجة وكنقيسوها، ما كنتسوقوهاش، كنستغناو عليها بزاف تاع الحاجيات كنستغناو عليهم كنقيسوهم. كل واحد على القدرة الشرائية ديالو. بحال دابا بحال هكا الابداع راه احسن، تكون شي حاجة عندك بحال هكا غادية تحيديها، تحيديها تقيسيها، بالاحسن تصايبيها تجدديها. وانتم شوفوا معايا، بقاو معايا في الفيديو باش تشوفوا كيفاش سواء خدمت هذه، مازال حاجيات اخرين غنحطهم لكم ان شاء الله بحول الله. الله يعمل تبارك وتعالى يدير يطول لنا على العمر ويعطينا الصحة والسلامة. هي تبارك الله كيفاش طلعات، شوف كيفاش جات، شحال جات راقية وزوينه. وها هما بالصحة والسلامة تبارك الله. والله يعمل تبارك وتعالى يعطيكم الصحة والراحة البال، ودعموا لي هذه القناة، اللي دعمها الله يعطيه الصحة وطولة العمر. والسلام عليكم الحباب. هو النهاية ديالها، نشوف راه جات رائعة غزاله. بحال دابا تحطي فيها السريبيته بحال هكا راه كتجي غزاله وزوينه. بحال دابا السريبيته بحال هكا تحطيها فيها، وتحطي فيها طريفات الخبز، راه تبارك الله وصل على النبي، راه جات راقية، عفوا جات راقية فمي تفاقم ليا. وبسلام عليكم الحباب، بصحتكم وراحتكم، ودعموا لي قناتي.